السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم يسر ان شاء الله نكملوا الخدمه ديالنا اللي درنا. بقينا في المحور الاخر ديال لي بروفيزيون ان شاء الله نديرو اليوم ولا لي زاجوستومون اللي نديرو اليوم هما بوغ لي ريسك اي شارج. كيفاش لي بروفيزيون ديال لي ريسك اي شارج؟ نشوفوا ليكسبليكاسيون كيفاش. عندنا لا كونستيتيسيون اي لاجوستومون دي بروفيزيون بوغ ريسك اي شارج. هاد لي بروفيزيون ديال لي ريسك اي شارج شنو هما؟ سو سون دي بروفيزيون دو باسيف يعني في الكونت دو باسيف et sont constitués à la fin de l'exercice comptable pour faire face à des risques et des charges dans les exercices à venir. كيفاش؟ دابا l'entreprise هنا تنهضروا على لي ديت ديال l'entreprise، يعني عليها شي ديون خصها تخلصهم ولا شي حاجه باش انها ما تبقاش طيح في دوك الديون ولا ما تكررش نفس المشكله. خصها تعرف كيفاش تجيري الديون باش في لافونير، يعني في لي زاني بروشين ولا في لي زاني القريبه ولا هذه، يعني من بعد ما يمكنش ما تطيحش في نفس المشكل. يعني انها خصك عرفات كيفاش تجاري هاد المسائل باش انها تجاري هادشي. خصها دير لي زاجوستومون ولا لي كريتور كونطابل اللي غادي نشوفوهم ان شاء الله اليوم. المهم نشوفوا شي لعيبات هنايا بعد هذيك الساعه ندوزو لها. هاد لي بروفيزيون بوغ ريسك اي شارج تقريبا عندنا تيتكون من جوج د الحوايج. عندنا بروفيزيون بوغ ريسك الكونت ديالهم واحد 151، وعندنا لي بروفيزيون بوغ شارج الكونت ديالهم 155. صافي هادو كونسيرنون ا لونغ تيرم، يعني لا لونغ تيرم بلوس دان اكثر من عام تنهضروا عليهم اكثر من عام. دونك المحور الاخر هو عندنا زوتر بروفيزيون بوغ ريسك اي شارج، اوتر بروفيزيون بوغ ريسك اي شارج الكونت ديالهم 450. هادو كونسيرنون ا كور تيرم يعني يقلب العام. صافي باش نفرقوا، يعني انني نكون تنهضر واش تنهضر على اللونغ تيرم بوغ لي ريسك اي شارج ولا تنهضر على كور تيرم. صافي دونك ان شاء الله باش انني نفهم هادشي وندير لي زيكريتور انا ندوز ليكزارسيس ديريكتوم باش نفهموه. فوالا ليكزارسيس اللي قلنا باش اننا نشرحو لي زاجوستومون دو بروفيزيون بوغ ريسك اي شارج ها هو باش ندوزو ديريكتومون لابليكاسيون باش نفهمو. عندنا واحد ليكزارسيس دابا نشوفو الكا ديال بوغ لي ريسك، نشوفو لي ريسك ومن بعد نشوفو بوغ لي شارج. المهم عندنا واحد لو ليتيج افيك ان كليون دو لا سوسيتي اكس، وقع لنا واحد المشكل a été réglé au cours de l'exercice comptable actuel 2020 au profit de celle-ci. يعني اننا في 2020 لونتربريز خلصات واحد الدين، كان واحد اللي تيجي عندنا خلصاتو ريغلي في هاد لاني 2020. هو فوقاش وقع او يقولوا لنا فوقاش elle avait constitué à la fin de l'exercice 2019 une provision de 70,000 درهم. هاد اللي تيجي اللي وقع ولا هاد البروفيزيون اللي درنا ديال العام اللي فات ديال 2019 في لا فان داني ديالها القيمه ديالها 70,000 درهم. وحنا جينا بالنسبه ل 2020 شنو قلنا باش نديرو لاجوستومون. صافي دونك شنو travail à faire؟ passer les écritures comptables à la fin de l'année 2019، يعني l'année dernière اللي تنديرو لا كونستيتيسيون يعني تنقيدو داكشي اللي عندنا داك البروفيزيون، اي 2020 يعني هذا العام هذا الجديد تنديرو لاجوستومون تنقادو المسائل. المهم باش اننا نجاوبو على هاد لي كيسيون اللي تنديرو هاد ليكريتور هذا كيفاش يكون عندنا بروفيزيون ديال 2019 كيفاش تكون في لا فان د لاني ديال 2019 دوطاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بوغ ريسك اي شارج. ليكريتور تتكون هاد الكونط هذا هاد ليكريتور تتكون ديما، ما كاينش شي كونط يمكن اننا نعوضو بشي حاجه اخرى، هذا تيكون ديما توجو هاد الكا هذا. صافي وعندنا بروفيزيون بوغ ليتيج. هاد البروفيزيون ديالنا ديال 2019 شحال القيمه ديالها؟ القيمه ديالها 70,000 درهم. صافي دونك تنجي تندير القيمه ديريكتومون هنا، يعني اللي تيجي وقع لي شحال القيمه ديالها 70,000 درهم، الدوطاسيون ديالي حتى هي 70,000 درهم. صافي هنا تتسمى هاد الكا هادي ديال 2019 هي لا كونستيتيسيون دو لا بروفيزيون، يعني فوقاش درنا هاد البروفيزيون في 2019 و لاجوستومون غنديرو في لا فان د لاني ديال 2020. صافي دونك لا فان د لاني ديال 2020 يعني البروفيزيون ديال 2020 دابا سالينا مع 2019 دابا ندوزو 2020 في لا فان د لاني شنو خصنا نديرو؟ نديرو لاجوستومون. صافي لاجوستومون كيفاش تكون؟ عندنا بروفيزيون بوغ ليتيج وعندنا روبريز sur provision pour risque et charge. Reprise sur provision pour risque et charge. قلنا هاد الكونط ديال الروبريز وكذا راه الروبريز هي اننا تنديرو لاجوستومون. صافي دونك الكونط شحال درنا هاد المونطو ديال القيمه ديالها هي هاد الروبريز هادي 70,000 درهم، ميم مونطو اللي عندنا. قلنا ان السنه اللي مضات تنديرو لا كونستيتيسيون، وفي هاد العام هذا شنو خصنا تنديرو انولاسيون دو لا بروفيزيون، يعني داكشي اللي عندنا قديم تنانوليو باش نقادو هاد العام المسائل ديالنا.
هذه هي لي كريتور تكون ديريكتومون بور لي ريسك. دابا ان شاء الله نشوفوا واحد الكاد ديال لي شارج باش نفهموا كيفاش نديرو ان شاء الله. دابا نشوفوا ليكزرسيس الثاني بور لي شارج. عندنا اكزرسيس sur la constitution et l'ajustement des provisions pour charges à répartir sur plusieurs exercices. هنايا شنو نقصدوا بهذا الكونط هذا؟ بانه لا سوسيتي تيجيوها دي شارج، يعني انه باش القيمه ديالهم كبيره، فهمتي، ياخذوا لها الوقت صافي، في الوقت ياخذوا لها الوقت بزاف. دونك انني باش ندير شي حاجه الخدمه نديرها هذا العام ونساليها غتاخذ لي الوقت بزاف، ما نقدرش نساليها في هذا العام. دونك شنقسم، تناخذ 4 سنين ولا 5 سنين، يعني كل عام تندير فيها شويه حتى تنساليها، يعني ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس، يعني بليزيور ان صافي كونطا. مزيان. دابا انا نشوفوا واحد الاكزرسيس باش نفهموا هذا الكونط هذا كيفاش هذا الحال. Au cours de l'inventaire 2016, la société X a prévu la réfection sur ces bâtiments à l'horizon 2020. Dont le coût a estimé 150,000 درهم. Les travaux effectués au cours des années 2020 s'élèvent à 190 درهم TTC. Passer les écritures comptables au journal de la société في la fin ديال l'année ديال 2016 وفي la fin de l'année 2020. كيفاش نقصدوا هنايا ان هاد ليكزرسيس نتو قلنا ان هاد الشركه بغات دير شي، بغات تصلح وبغات تقاد المسائل، تغير الشركه، تصبر تجدد شي حاجه في الشركه، ولكن ان هادشي غادي ياخذ لها الوقت بزاف. دونك انني خصني شنو ندير؟ كل عام نخدم فيها ابار، يعني كل مره نخدم شويه صافي، يعني انه تحط هادشي هذا شحال غادي يكون، شحال القيمه ديالو هي 150,000 درهم صافي. دونك غنديروا ليكريتور، كيفاش انني ندير ليكريتور 2016 وليكريتور 2020 في هاد الكالي، كيفاش انني ندير لا كونستيتيسيون لا جوستوم. دونك غنشوفوا دابا ليكزرسيس الصحيح ديالو ديريكتوم. تنجي انني تندير لا بروفيزيون ديال لاني 2016. كيف تندير لها؟ شنو قلنا؟ ان هاد ليكزرسيس ولا هاد الخدمه اللي غادي ديرها ولا هاد لي شارج اللي يطيحوا على هاد السوسيتي ياخذوا لها بزاف د الوقت وليكو بزاف. دونك شنو تندير؟ كل عام تنقسم هادشي، باش انني قلت كل عام غنقسم. دونك شنو تندير؟ بما انه شحال عندي من 2016 ل 2020، يعني راه من 2016 ل 2020، يعني شنو غادي ندير هنا؟ غادي ندير ليكريتور في 2016 في لافان ديال 2016 و 2017 و 2018 و 2019 وعاد ندير ليكريتور في 2020. دونك غنشوف كل عام شنو غادي ليكريتور اللي تكون ديالو. هنايا كاينه واحد الحاله مساله شنو هي؟ وان لا كونستيتيسيون في كل عام ديال لاجوستومون ديال هاد لي شارج تتكتب بهذا الشكل هذا، يعني 2016 في لافان دلاني غتكتبها هاد ليكريتور ما تبدلش صافي. 2017 لا ميم اكريتور، 2018 و 2019 لا ميم اكريتور غتكتب، اربعه ديال الجمل بنفس الشكل. هنا شنو تتبقى لنا هي القيمه اللي غادي نديرو، بما انه عندنا 150,000 درهم وطالبين لنا من 2016 ل 2020، حنا عندنا 4 سنين. دونك شنو غادي ندير؟ تنقبض هاد القيمه هذه ديال 150,000 درهم تنقسمها على 4 وتنشوف القيمه اللي هادشي هنايا تنديرها كل عام تنفرق داك القيمه. دونك شنو تندير؟ 150,000 درهم نقسمها على 4 سنين تعطيني 37,500. نكتبها هنا 37,500 صافي. هادي دابا واضحه، يعني كل عام في لافان دلاني ديالو غندير هاد ليكريتور هذا صافي. بهاد القيمه هادي تنكمل في 4 سنين غنكمل المونطو ديال 150,000. دونك في 2016 ندير هاد ليكريتور اللي هي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ريسك اي شارج، الكونط هو 61,95 بهاد القيمه. عاوتاني on crédite le compte provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices. الكونط ديالو هي 15,55 صافي بهاد القيمه هادي. هادي تسمى لا كونستيتيسيون دو لا بروفيزيون اي لا بروفيزيون ديال 2016 صافي ديال 2016. دونك عاوتاني في ليكريتور العام اللي جاي نقسمها، العام اللي جاي شنو غادي ندير؟ 2017 نفس ليكريتور نفس القيمه، 2018 2019 نفس القيمه. دونك دابا ندوزو ليكريتور في لافان ديال 2020 غتكون متغيره. بروفيزيون بور 2020 هي اللي غادي نديرو فيها، هي شنو قالوا لنا هنا في هاد لانفونتير لا سوسيتي بريفو لا فيكسيون سي باسيمون على لوريزون ديال 2020، يعني في 2020 غادي ندير لاجوستومون ديال هاد ليكريتور اللي درنا من 2016 ل 2019 صافي. دونك ليكريتور غتكون كوم صا. كيفاش؟ عندنا اون ديبيت لو كونت بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس لي كونت ديالو 15,55 اون كريديت لو كونت روبريز سور بروفيزيون بور ريسك اي شارج اللي هو الكونت ديالو هنا 71,95. القيمه اللي غندير هنايا عندنا لانوناسيون دو لا بروفيزيون، يعني شنو قلنا؟ قبل في التمارين اللي شفنا داكشي كامل اننا لي جاني يعني لي غنيا اللي فاتوا تنديروا لهم لانوناسيون في هذا العام، يعني داكشي اللي داز كامل
شنو تندير له؟ ملي تنجي العام الجديد تنالولي داكشي اللي كان ديجا. دونك حنا شحال منين بدينا؟ من 2016 ل 2019. دونك شتي نالولي دوك لي زاني كاملين 4 اني نالوليهم كاملين نحيدوهم ونديرو اكريتور جديده في 2020 اللي هي غتكون بهذا الشكل هذا اللي قلنا. دونك غتكون عندنا راسون دو لا بروفيزيون اللي عندنا. دونك حنا هاد لي مونطو اللي غندير هنا شنو هو؟ بما انني 4 وانا تندير لي بروفيزيون ولا لاجوستومون، دونك شحال يكون ندير مونطو هنا؟ يعني هاد القيمه هادي نضربها في 4، يعني 4 سنين وانا تنحسبها ديجا. دونك شنو غتكون عندي؟ هي التوتال ديال هادشي هي 150,000. هاوي واضحه الامور. المهم الا ما كانش شي حاجه واضحه راه يمكن داكشي ديرو في كومونتير، داكشي لي كيسيون ماشي مشكل. دابا شنو قلنا دابا باش نختموا الهضره هذه كامله؟ شنو هي؟ اننا باش اننا نديرو لاجوستومون تنديرو لاجوستومون على حساب العام اللي قديم، تناليني ولا حيت ديجا انا درت لا بروفيزيون في العام اللي قديم باش ندخل العام الجديد تناليني هذاك العام القديم صافي، باش انني الامور تكون عندي مريقله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.